هلو بنات، شلونكم؟ اليوم الفيديو تحضير كيكة بالبيت كلش سهلة وسريعة وهشة ومكوناتها كلش سهلة. طبعا اليوم ماما عجبها تسوينا. تابعوا الفيديو للأخير وقولوا لي شنو رأيكم. المكونات: بيض وطحين وشكر وزبادي، بيكنج باودر وفانيلا. بعد ما تخلطهن إضافة الزيت والزبادي هنا نتحضر عندنا المزيج. هسه راح تضيف الطحين، طبعا تنخل الطحين قبل ما تضيفه ويا المكونات. طبعا صار هيك قوامها كلش حلو، تخلي على القالب. بعدها حضرت صوص الكاكاو اللي هو كاكاو وزبادي وبيض ونشا وشكر، وطبعا هاي الإضافة تخلي الكيكة تصير كلش غنية بالنكهة وشكلها كلش حلو. شوفوا الفيديو للأخير. وهيك صار شكلها بالنهاية. لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس حتى يوصل لكم كل شي جديد.